سوق الانتقالات 2014 في مصر كان من اكتر الاسواق اللي فيها منافسه، وكان في متعه اكبر من منافسه الدوري او الكاس حتى في الموسم ده. طرفين المنافسه كان الاهلي بقياده محمود طاهر والحاج محمد عبد الوهاب، والناحيه الثانيه الزمالك بقياده مرتضى منصور واحمد سليمان. المعركه الاولى كانت معركه اسلام رشدي لاعب المنيا اللي كان عنده شرط جزائي في عقده نص مليون جنيه، وعرض الاهلي انه يدفع الشرط الجزائي ويخلص مع اللاعب، ولكن ساعتها الزمالك يعرض مليون جنيه على نادي المنيا ونادي المنيا يوافق على العرض، ولكن اللاعب اختفى ورفض الانضمام للزمالك، وفي النهايه الاهلي دفع الشرط الجزائي وخد اللاعب. وساعتها طلع مرتضى منصور في الاعلام وقال انا هبطل اسلام رشدي كوره. اللاعب اللي هو اللي اسمه اسلام اللي هيبطل كوره ان شاء الله على ايدي باذن الله. سيبك انه استخبى، لو قعد استخبى 100 سنه هاخده انا عندي. كون ان هو مستخبي اقسم بالله لا انا بتكلمش على الاستخباء بقى، انا هيلمس كوره في مصر. تاني معركه كانت على ثلاثي اتحاد الشرطه، خالد قمر ورضا العزب واحمد ديودار، اللي كانوا عاملين موسم جامد جدا الموسم اللي قبله، وكانوا بينافسوا على الصعود من مجموعتهم ايام دوري المجموعتين. خالد قمر كان مسجل 10 اهداف وصنع هدف في 19 مباراه، وكان تاني هداف الدوري بعد جون انطوي لاعب الاسماعيلي. الزمالك فاز بالمعركه دي رغم ان عرض الاهلي كان اكبر. الاهلي وقتها عرض 6 مليون جنيه وعرض الزمالك كان 4 مليون جنيه، ولكن ساعتها اداره اتحاد الشرطه احتكمت لرغبه اللاعبين اللي اختاروا الزمالك في الاخر. والعرض بتاعنا اعلى من عرض الزمالك ب2.5، يمكن عرض الزمالك علاه امبارح بس لنص كمان ب4. ورغم كده عندي احساس ان رغبه اتحاد الشرطه واداره اتحاد الشرطه ان يواجهوا نادي الزمالك. فوجئ وانا موجود وبستلم الاستلمه ان ناس موجوده، استاذ محمد عبد الوهاب، استاذ كمال عبد الصادق، الاستاذ لواء طارق الدروي، اللعيبه ماضيه معايا واللعيبه متصوره معانا واخده فلوس معانا وماضي على صلات فلوس النادي، واقنعهم بكده مفيش فايده. قيادات الشرطه فتحت المايك التليفون وتكلم اللعيب على التليفون مباشره، برضه مفيش اقتناع. الخناقه الثالثه بقى كانت على ايمن حفني، واحد من احرف اللعيبه اللي جت في تاريخ مصر. ايمن وقع مع الاهلي وبالتحديد مع المهندس عادل القيعي قبل ما مجلس الاداره كله يتغير ويفوز المهندس محمود طاهر بالانتخابات، وساعتها تم تجاهل ملف ايمن حفني، وده اللي ادى فرصه للزمالك انه يمضي اللاعب ويقنعه باختيار الزمالك. ساعتها الاهلي حاول يرجع ويخلص مع اداره الطلائع، وبالمره يتفاوض على المدافع اسلام جمال اللي هو كمان كان مخلص مع الاهلي واعلن عن رغبته في الانتقال للنادي الاهلي، لكن الموضوع خلص للزمالك وقدر يتعاقد مع الاثنين ايمن حفني واسلام جمال. كابتن ايمن حفني مضالي انا شخصيا وكنت مكلف وقتها وكان متخوف. قلت له يا كابتن ايمن لا يمكن هستخدم هذا العقد ضدك، خصوصا اذا تراجع النادي الاهلي عن اتمام الصفقه. ايمن حفني جبناه بطريقه عن طريق تونس وهو ماضي مع النادي الاهلي ونعلم. حسين السيد ابن الاهلي اللي كان طالع من ناشئين الاهلي في 2011 لمصر المقاصه، هو كمان كان عليه خناقه والزمالك كان قريب من التعاقد معاه، لكن الاهلي دخل خلص الصفقه بسهوله. وكمان معركه ثلاثي المقاولون، المعركه الاخيره في سوق الانتقالات، فاز بيها الاهلي علشان يحاول ينقذ موسم الانتقالات السيء اللي عمله مجلس الاداره، محمد فاروق وباسم علي ومحمد رزق. ثلاثي المقاولين اللي كانوا عاملين موسم قوي، ومحمد فاروق وقتها كان مرشح يكون خليفه صلاح في بازل. الحقيقه المعركه هنا ما كانتش طويله بسبب علاقه رئيس الاهلي محمود طاهر بشريف حبيب رئيس المقاولين اللي حسمت الصفقه بسهوله لصالح الاهلي. يمكن ده من اقوى مواسم الانتقالات اللي عدت في تاريخ مصر، وليه ذكريات خاصه بالنسبه لي لاننا كنا كل يوم نسهر على برامج الكوره نتابع المعركه دي اول باول. ولكن هل اللعيبه دي كانت فعلا تستاهل؟ خلونا نبص على الزمالك اللي خد الدوري بعد غياب سنين. الزمالك عمل 17 صفقه اللي كان مؤثر منهم في الملعب 7 لعيبه: احمد الشناوي، علي جبر، محمد كوفي، ايمن حفني، معروف يوسف، ابراهيم صلاح، وباسم مرسي. اغلب الاسماء دي الزمالك جابهم من غير صراع كبير، وما كانوش هما اللي الناس مستنيه منهم حاجه، واللعيبه اللي السوق كان مولع عليهم ولا نجحوا وقتها ولا شافوا نجاح مع نادي الزمالك. ولكن الجدير بالذكر رغم ان مفيش فرقه بتغير اكتر من نص القوام بتاعها مره واحده وبتنجح، الا ان الزمالك كان محظوظ بمدرب عبقري اسمه فيريرا اللي عمل موسم تاريخي وخد الدوري من الاهلي بفرق كبير. الناحيه الثانيه الاهلي عمل موسم من اسوأ المواسم في تاريخه مع جريدو رغم الفوز بالكونفدراليه. الاهلي عمل 9 صفقات وده برده كان رقم كبير قوي، كان من ضمنهم عوده حسام غالي. والحقيقه لو حطينا حسام غالي على جنب شويه وباسم علي ومحمد رزق اللي عملوا موسم كويس، الباقي مفيش حد منهم كان صفقه ناجحه. اسلام رشدي اللي كان عليه معركه كبيره ما لعبش اساسا. يعني في النهايه الشيء الوحيد اللي كان ممتع في الفتره دي هي المشاكل والمعارك اللي كنا بنشوفها على لعيبه ما تستاهلش كل ده. انت بتشتمني ليه؟ انت بتقل ادبك عليا ليه؟ ما انا هديك بالجزمه، اقسم بالله اديك بالجزمه. تاني اللي هيقل ادبه على مرتضى منصور او نادي الزمالك ياخد بالجزمه.